السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي الطلبة. مع الجزء الثاني من درس تصنيفات النصوص. On va consacrer cette séance pour les types de textes. نبداو على بركة الله. Comment reconnaître le type d'un texte؟ كيفاش يمكن لي نتعرف على le type ديال un texte. Nous allons voir dans cette séance la plupart des types de textes qui existent. أغلب أنواع ديال النصوص اللي كتواجد. Nous avons en premier le texte narratif, عندنا النص السردي. Après, le texte descriptif, النص الوصفي. On a aussi le texte argumentatif, النص الحجاجي أو النص الجدلي. Il y a aussi le texte explicatif ou informatif, النص التفسيري أو الإخباري. On a encore le texte injonctif, النص التوجيهي أو الإلزامي. Et on a aussi le texte rhétorique ou poétique, النص الخطابي أو الشعري. Et à la fin, le texte conversationnel ou dialogal, النص الحواري. Nous allons voir chaque type de texte indépendant des autres séparément avec ses caractéristiques. كل نوع من النصوص غنشوفوا على حدة مع الخصائص ديالو. Commençons tout d'abord par le texte narratif. نبداو بالنص السردي. Elle sert à raconter les événements. كنحتاجلو من أجل سرد الأحداث. D'une histoire réelle ou imaginaire, ديال شي قصة حقيقية ولا خيالية. Ça veut dire il y a un narrateur dans le texte qui narre les événements. عندنا واحد السارد أو راوي أو حاكي اللي كيقوم بسرد الأحداث ديال القصة سواء كانت خيالية أو لا واقعية. On peut trouver ces types de textes ou ce type de texte. فين كنا نلقاو هاد النوع ديال النصوص. Dans les romans, في les contes, في الرواية، الحكاية، les fables, les nouvelles, قصة قصيرة، les reportages، التقارير, ainsi de suite. Le deuxième type, c'est le texte descriptif, النص الوصفي. Elle sert à décrire un être, une chose, un lieu. كنستعملو من أجل وصف مخلوق، شيء، مكان، un personnage، شخصية، un sentiment، إحساس، ainsi de suite. كنلقاو هاد النوع من النصوص. Dans le portrait ملي كيطلب منك أستاذ دير لو بورتري ديال شي شخص ولا حيوان etc. Le guide touristique, la publicité في الإشهار، les petites annonces, les fiches techniques, les textes documentaires, نصوص الوثائقية, ainsi de suite. النوع التالي le texte argumentatif, النص الحجاجي أو النص الجدلي. Il sert à convaincre, persuader ou influencer le destinataire. كنستعملو أجل الإقناع أو التأثير على المتلقي. Il défend une opinion كيحاول يدافع على واحد الفكرة en développant من خلال تطوير un raisonnement structuré et logique من خلال تطوير واحد التفكير اللي هو عقلاني ومنظم. كنوجدوا هذا النوع من النصوص بحال ليديتوريال، النص او المقال الافتتاحي اللي كيكون في الجرائد، في لي ميساج بوبليسيتير الاشهار، لي كريتيك النقد، في لي سي النص المقالي، في بليدويي المرافعه اللي كتكون في المحكمه، لو ديسكور بوليتيك الخطاب السياسي اكسيتيرا. لدينا كذلك لو تكست اكسبليكاتيف و انفورماتيف، النص التفسيري او النص الاخباري. Elle sert à informer, conseiller, expliquer. إخبار، تقديم نصائح أو الشرح. Rendre plus clair un sujet que le lecteur censé ignorer. كيقدم بصورة واضحة واحد الموضوع اللي كيكون كيجهلو القارئ. كنوجدو هاد النوع من النصوص في لي روبورتاج، لي كونت روندو، التقارير، في مانيوال سكولير، الكتب المدرسية، في لانسيكلوبيدي الموسوعة، لارتيكل سيونتيفيك في النصوص العلمية اكسيتيرا. من بعد عندنا لو تكست انجونكتيف أو اللي كنسميو بريسكريبتيف، النص التوجيهي أو الإلزامي أو الإجباري. Il sert à donner des consignes، كنستعملو من أجل تقديم توجيهات afin de réaliser quelque chose، من أجل تحقيق شيء ما أو إنجاز شيء ما. Il implique parfois l'ordre ou l'interdiction، بغطاس كيستعمل الأمر، الإلزام أو l'interdiction، المنع. كنوجدو هاد النوع من النصوص في لي روسيت، دوك الوصفات، الكتب اللي فيهم الوصفات مثلا بحال ديال المطبخ، لي مود دومبلوا، الطريقة ديال العمل، لو بلان دو ترافاي اكسيتيرا، لي كونسين دو جو، تعليمات ديال اللعاب أو ديال اللعبة اكسيتيرا.
On a aussi le texte rhétorique ou poétique, النص الخطابي أو النص الشعري. Il sert à exprimer des sentiments et des émotions. كنستعملو من أجل توضيح المشاعر والأحاسيس. Il met en évidence le choix des mots. كيبرر لنا اختيار الشاعر للكلمات. علاش اختار واحد النوع ديال الكلمات، ديماج، الصور، اي دي سونوريتي و اصوات. كنوجدوا هاد النوع ديال النصوص في لي بويم، في الشعر، في لي شونسون، في الاغاني، في لي كونتين، لي بروفيرب، ainsi de suite. Et à la fin, on a le texte conversationnel ou dialogal, النص الحواري. Elle sert à rapporter la conversation. الهدف منه أنه يحمل لنا واحد الخطاب أو لا واحد لو ديالوج، واحد الحوار، des interactions، حوار ما بين أشخاص. verbal طبيعة الحال الحوار اللي هو صوتي entre plusieurs personnages ما بين عدة أشخاص. كنوجدو هاد النوع في لو ديالوج، في الحوار، في لي بياس دو تياتر، في المسرحيه، في لي بوند ديسيني، في لي سينيت بحالهم بحال لي بياس دو تياتر غير هما موجهين فقط للاطفال، في الانترفيو لونتروتيان بحال اللي هنا كتكون مقابله، اما مقابله صحفيه مثلا ولا مقابله من اجل العمل. والى هنا نصل الى نهايه درسنا، الى اللقاء في